السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا اللوجيسيال ETS 5. هذا اللوجيسيال هو اللي كي بروغرامي لي زيكيبمون كاينكس. كاينكس كما كتعرفوا سي ان بروتوكول ترانسميسيون دوني كتستعمل بزاف في لا دوموتيك، وكنلقاو حتى في لا جي تي بي، لا جيستيون تكنيك باتيمون. دونك قبل ما نبداو نهضروا شويه على كاينيكس. كتستعمل بزاف في كاع لي زونتربريز دوموتيك تقريبا. كي عندهم هاد لا فيرسيون ديال كاينيكس، عندهم دي بلوك كاينيكس مثلا، دي موديول دو ديكليراج، دي موديول ديمار، دي موديول ديال الفولي رولون. يعني عندهم بزاف ديال لي موديول ديال اللي كيستعملوا هذا البروتوكول كاينيكس. كاينيكس شحال نقدروا نديرو من البارتيسيبون، يعني من الموديول في واحد الانستالاسيون ديال كاينيكس، ديال دوموتيك كاينيكس، نقدروا نديرو 64 موديول ماكسيموم. دابا نعرفوا علاش هاد العدد ديال 64 في لا بريزونطاسيون. شحال لا ديستانس ماكسيمال ما بين لاليمونطاسيون و اخر موديول؟ خصها تكون 350 متر. لا ديستانس اونتر دو موديول ما خصهاش تفوت 700 متر. و لا ديستانس ديال البوس كامل ما خصهاش تفوت 1000 متر. دونك كاينيكس الكابل اللي كيستعمل هذا البروتوكول هو ان كابل دو بير فيه 4 ديال لي فيل، 8 ديزيام. يعني لاخدنا ان اكزومبل ديال كابل اس يكريك تي 8 ديزيام يقدر يخدم في يلفي لافير، يعني في الانستالاسيون. دونك باش نبداو، هذا اللوجيسيال هنا فيه اون في دونسومبل، يعني فيه واحد البلوس باش كتبدا ان نوفو بروجي. هنا نوفو بروجي اسيستون، يعني كيعاونك. هنايا لا بغيتي تامبورتي شي بروجي ديجا عندك، هنايا بغيتي تكمل عليه ولا بغيتي ترانسفيري، هنا عندك ريبريك بوس فيها هنايا كل ما يتعلق بلي موديول بلي زادريس. هنا عندنا روبريك كاتالوج. هاد الروبريك كاتالوج هي اللي كناخدو بها لي كاتالوج ديال لي زونتربريز، مثلا اجير، لو غران، كاع دوك اللي عندهم لي موديول كاينيكس. ضروري خصنا نتيليشارجيو من هنايا امبورتي الكاتالوج، حيت لما كانش الكاتالوج هنايا في اللوجيسيال ما يمكنش نخدمو، ما يمكنش نبروغراميو. دونك ضروري لي كاتالوج خصنا نتيليشارجيوهم. كيفاش كنديرو؟ مثلا كنمشيو هنايا مثلا ل... عند مثلا عند هاجر، مثلا السيت ويب ديال هاجر. كنمشيو للسيت ويب ديال هاجر و وكنشوفو هنايا تيليشارجي كاتالوج ديال او تي اس 5. كنوريكو على هادي صافي، كنتيليشارجيو الكاتالوج ديالنا. وفاش كنتيليشارجيوه كنرجعو لللوجيسيال او تي اس 5. مي كنرجعو للوجيسيال او تي اس 5 كنديرو دونك بور كومونسي ان نوفو بروجي. غادي نمشيو للفي دونسومبل، غادي نديرو بلوس، وغادي مثلا بروجي نسميوه ابارتومون مثلا. هنا اللين غيزو نخليوها اي بي. هنا توبولوجي نخليوها توايستد باير، يعني بير تورسادي. هنا لي ستيل دادريس دو جروب نديرو 3 نيفو باش يكون عندنا واحد لا ليبرتي واحد لا مارج. فين دابا نوريكم فين غتكون عندنا هاد لا ليبرتي هادي في لي نيفو. وندير كريي بروجي. فوالا، دونك ملي غنكري بروجي غيعطيني هنا ابارتومون. البروجي اللي كرييت ها هو دارو ليا هنايا، وعطاني هاد الانترفاس هادي اللي فيها هادشي كامل هنايا. دونك اول حاجه كنبداو بها هو خصني نكري لابارتمون. شنو فيها؟ يعني كنديرو لا بغينا يكون عندنا اون بون انستالاسيون ديال دوموتيك، خصني ننظم داكشي ديالي. يعني كلشي خصو يكون منظم باش حتى
الا طرا شي مشكل ولا شي حاجه، كيسهل عليا لا مانتونونس، كيسهل عليا كيفاش نقلب على شي حاجه، اي حاجه بغيت نديرها كتسهل عليا. الا نظمت، الا خدمت عشوائي، غيوليو عندي المشاكل، ما غاديش نعرف لي سورتي ما بين لي زونطري، ما غنوضر كلشي. دونك كلشي خصو يكون مقيد بلي لومب، كلشي اي حاجه خصها تكون مقيده، لي سورتي لي زونطري لي كابتور كلشي داكشي يكون واضح باش كنمشي للمشكل نيشان. دونك اهم حاجه قبل ما ندير اي حاجه خصني لابارتومون ديالي نفصلها شنو فيها، وكل حاجه فين كاينه، وكل كابتور فين كاين، كل لومب فين كاينه. من بعد كنقلب باش في لا ليزون كيسهل عليا لا ليزون. وفي التسميات كل حاجه خصني نعطيها السميه ديالها واضحه وتكون باينه باش يسهل عليا في لا ليزون ندير كلشي، يعني اللي هي داكشي سون بروبليم. دونك لي برينسيپ ديال لي لوجيسيال كاملين بحال تقريبا. يعني خصك دير لابارتمون ديالك، يعني خصك دير لا ستركتور ديال لابارتمون ديالك، هذيك البلاصه اللي باغي تخدم فيها فيلا ولا اوتيل، خصك دير لا ستركتور ديالو، شحال فيه من شومبر، شنو فيه، فين غتحط طابلو الكتريك، فين غتحط يعني. من بعد كل حاجه كديرها في بلاصتها عاد باش كدير لا ليزون ما بين كل حاجه و لي كلافي ديالها، لي سورتي مع لي كلافي. دونك ابارتمون لا وركن عليها بلا دغوات، غنمشيو لاجوتي فين خصنا نحطو الطابلو الكتريك. غنديرو ارموار، غنسميوه مثلا طابلو الكتريك. نمشيو تاني مثلا لابارتمون فيها دو شومبر، غنمشيو نديرو بياس ونديرو شومبر اون. الا بغيت ندير، لا كان عندي مثلا بغيت ندير كان عندي دو شومبر، نقدر ندير هكا، نورك على بلوس وندير شومبر دو، وغادي يطلعوا لي هنا شومبر ان و شومبر دو. دونك نعتبروا بان هاد لابارتمون فيها دو شومبر. ولا مثلا بغيت انا نرونومي، نقدر نرونومي باش ندير مثلا نسميه مثلا نسميها شي حاجه اخرى، مثلا سال دو بان ولا شي حاجه اخرى، اي حاجه بغيت نديرها. نقدروا نخليوها هنايا شومبر 1 شومبر 2 طابلو الكتريك. دونك احنا دابا كملنا مثلا لا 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 ستركتور ديالنا. مثلا اعتبرنا واحد لابارتمون صغيره فيها دو شومبر و طابلو الكتريك. من بعد غنمشيو الكاتالوج هنايا. علاش مشينا الكاتالوج؟ حيت بغينا نافيكتيو كل ايكيبمون فين كاين، يعني حيت هاي لا ستركتور بنينا الدار، ها هي شنو فيها. خصني دابا نبدا نحط، يعني مثلا اتفقنا بان مثلا كاين واحد الكلافي مثلا عند هاجر دبليو كي تي. مثلا ناخدو واحد سي بوطون مثلا، ولا كات بوطون مثلا، غادي ناخدوه وغنديوه للشومبر اون. كلافي كات بوطون تاني غنديوه للشومبر دو. والطابلو الكتريك مثلا غنديو ليه واحد لاليمونطاسيون. فوالا قبيله كنا قلنا الماكسيموم ديال لي بارتيسيبون سي 64. علاش؟ حيت غنخدمو باليمونطاسيون 640 ملي امبير. الا خدمنا 320 الماكسيموم ديال لي بارتيسيبون يكونوا 32، حيت كل ايكيبمون اون جينيرال كي كونسومي 10 ملي امبير. دونك ناخدو 640 نديوها للطابلو الكتريك. فوالا. دونك غادي نديرو واحد الموديول اخر ديال ليكليراج مثلا. فوالا. ناخدو هذا مثلا نديوه مثلا حتى هو الطابلو، غيكون في الطابلو الكتريك. اي فوالا مثلا نعتبرو هاد ليكزومبل هذا. دونك كاتالوج ها هو سالينا منه، نقدروا نسدوه هكا. دونك عندي في الشومبر 1 كلافيي
ديال 4 ديال لي بوطون بوسوار. عندي في شومبر 2 4 ديال لي بوطون بوسوار كلافي اخر. وعندي هنايا في الطابلو الكتريك نعتبرو كاين اليمونطاسيون و موديول ديكليراج. بركه. دونك الا بغينا دابا حنا درنا كل حاجه فين كاينه، كل ايكيبمون درناه في بلاصتو. دابا خصنا نديرو لا ليزون، يعني كيفاش غنليو هذا. بغيت من نورك على هاد الكلافي هذا اللي كاين مثلا في هاد الكلافي اللي كاين في هاد الكلافي الاول فيه 4 البوطونات. هنا كيعطيني شنو فيه، يعني كيعطيني هنا اوبجي دو جروب بارامتر. هما 4 البوطونات ديالو. الا بغيت نورك على هاد البوطونه هادي، من نورك على هادي بغيت هاد السورتي ديال هاد الموديول هذا. السورتي ديالو سورتي مثلا اوتبوت هو فيه 4 كيسيبورتيو 4 امبير. بغيت هاد السورتي مثلا الاولى دير ليا اون، يعني تاكتيف فونكسيون اون اوف، يعني مثلا تاكتيف. دابا غادي نمشي هنايا غندير الا لاحظتوا دابا الا درنا اوبجي دو جروب هنايا كيعطيك لي زيتا، يعني لي زيتا ديال الكلافي. وهنا البارامتراج، هنا ما كاين والو، هنا كاين غير البلوكاج. الا درت بارامتر بوطون بوسوار غادي ندير ليه فونكسيون شنو هي اون اوف، ماشي تيلي ريبتور، ماشي فارياسيون، ماشي اون اوف. هنا غندير اون ماشي اوف. وهنا ايميسيون ايميديات. هنا ها هو تكريا ليا واحد البيت اون اوف، هذا هو اللي غادي نستعملو في لا ليزون. دونك انا باغي ندير لا ليزون مع هذا الموديول هذا. غادي نمشي لونطري لا سورتي الاولى، وغادي ندير مثلا انا ما باغيش لي تايمر وهذا الشيء، ما بغيتوش. ندير به اوف. هذا مثلا هذا نو اكتيف، هذا ما عنديش نو يوزد. بغيت اون اوف. فوالا انا لا بغيت ندير الكونطاج اكتيف ولا ان اكتيف. هنايا الا درت هكا القى واحد البيت تكريا ليا ديال اون اوف في لا سورتي الاولى اوتبوت. حيت كل سورتي كاينه فيها الاون اوف اللي فيها التايمر. كل فونكسيون كي افيكتي ليها واحد لو بيت اللوجيسيال. دونك فاش درت هاد العمليه غادي نمشي من بعد espace de travail adresse de groupe. هاد l'adresse de groupe منها فاش كنقدر نكري لي جروب غادي ندير لا ليزون ديالي ما بين هذاك البيت، ما بين الكلافي والموديول. يعني البيت اللي تكريا ديال الكلافي والبيت اللي تكريا ديال الموديول ديال ليكليراج. وبهاد لادريس دو جروب كنظم لي ليزون ديالي. مثلا غادي ندير اجوتي شنو عندي، مثلا عندي شومبر اون، ندير اوكي. غادي ندير ان جروب ميديون، غادي ندير شومبر ان مثلا اكليراج. كنمشي بالتدريج شومبر ان شنو فيها ليكليراج ولا الفولي غولون. فوالا اكليراج. وليكليراج كي داير اون اوف ماشي ديما. غادي ندير عاوتاني ادريس اخرى وغادي ندير فيها اكليراج اون اوف. فوالا دونك هنايا غادي نمشي دابا للكلافي الاولاني وغادي ندير لا ليزون ديالي. بغيت هاد البوطونه الاولى من نورك عليها، هاد لا سورتي الاولى. فوالا غادي تاكتيفا ليا هاد لا سورتي الاولى. دونك الا وركت على هاد البوطونه هادي لا سورتي الاولى اوتبوت غادي دير ليا اون اوف. فوالا دونك اون جينيرال هادي هي العمليه لوبيراسيون كامله دايره على هادشي هذا. نورمالمون فاش كنسالي كنمشي للبروغراماسيون كندير داونلود كندير تو تيليشارجي الا بغيت نصيفط كلشي. سينو بغيت نصيفط بلادريس غادي نمشي لادريس انديفيديوال، كل ادريس نصيفط لها داكشي اللي بغيت. دونك كندير تو تيليشارجي كيمشي لكلشي. دونك العمليه دايره على هادشي. بغيت في هاد لا شومبر نزيد عاوتاني مثلا الفولي غولو،
غادي نمشي مثلا هنايا، وغادي نقول ليه هنايا بغيت فولي ولا، وغادي ندير اوكي، وغادي نكري عاوتاني. دونك هنايا فولي ولا مثلا ديال ديال مثلا مثلا يكون عندي جوج في لا شومبر. فوالا دونك هنا كنشوف واحد الاركيتكتور اورغانيزي. غنمشي مثلا هنايا الا بغيت نكري ادريس دو جروب اخر، شومبر دو. كنشوف واحد الاركيتكتور هنايا اورغانيزي. شومبر شنو فيه الاكليراج كي داير اون اوف. بغيت اكليراج اخر غادي نزيد تاني ديمر. هنايا فولي غولون الاول الثاني داكشي اورغانيزي، وكل حاجه باين شنو فيها. يعني السورتي الاولى يعني حتى في المانتونونس غادي يسهل عليا داكشي كامل. دونك هنايا هذا هو اهم حاجه، يعني لورغانيزاسيون ديال البروجي ديالي فاش كيكون اورغانيزي ومصاوب مقاد. كلشي اللي جا كيبغي يخدم كيفهم، وتا في المانتونونس كيسهل. في في لو شوا ديال الماتريال انت كتختار اللي بغيتي، كتسهل عليك الخدمه ولا تصعبها عليك الا ما اورغانيزيتيش داكشي. دونك الامور كامله كتكون مزيانه. ونتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو. غادي مازال نديروا فيديوهات اخرين على بزاف د الحوايج. تبعونا ان شاء الله على هذه القناة باش نزيدوا نديروا فيديوهات اخرين. وشكرا.